الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. موطن كركم هستي زير موطن الوليات موطن الوليكم شير موطن يسكن فور پروان موطن يسكن فور پروان تسكت نون رسول يا زير موطن يسكن فور پروان تسكت نون رسول يا زير تعزیت مشروع اعلان ہو لیکن جمسوس علماء کرام سے تعلق تعزیت مجالس اور اصال ثواب کے حوالے میں الگ اعلانات اور انشاءاللہ تعزیتی کلمات سے وقت بندرست کرنے کی تام اور جناب كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. موچوی ستائی فتوم سلسه ساریت کڑیوں لاکرہ موتس وقن وقانن وان گنوانن موتتوس بیمس